عندك ثلاث امنيات، قولهم لي نحققهم لك. اوي، هذه affaire هذه، هذه الخطرة اللي راح نترفه باذن الله. شوف، الامنية الاولى، اعطيني بزاف دراهم، اعطيني 200 مليار. C'est bon فاريا، دوك يوصلوا. الامنية الثانيه؟ الامنية الثانيه، دوك عندي دراهم نشري كلش، ديور، طوموبيلات، تسمى واش خصني دوك؟ لهنا. الامنية الثانيه، اعطيني لهنا. C'est bon فاريا، الامنية الاخيره؟ الامنية الثالثه، دوك عندي دراهم، عندي لهنا، واش خصني دوك؟ دوك نديرها للترفيه، نديرها نستمتع شويه، نضحك شوية. شكون زعما اللي يقدر يضحكني؟ شوف، جيب لي كمال عبدات le 15 مارس. كمال عبدات le 15 mars، c'est bon فاريا. Donc l'équipe، le 15 mars le spectacle تاع كمال عبدات هنا في تيزي وزو، exactement في la salle les 3C، اللي راح يكون فيها un bon spectacle في la soirée تاع رمضان خوتي العزاز. Donc باش تريزيرفو les tickets تاعكم، عيطوا في les numéros هذوما، ولا كاين les points de vente هنا في تيزي وزو اللي هما خليها علينا، Nostalgérie، كايزن تيزي جيم et سفير Events. مرحبا بكم خوتي، راح تلقاونا كامل تما. انا personnellement راح نكون. ريزيرفو les places تاعكم، les places sont limitées خوتي. Donc انسو في سون et صحة فطوركم.